السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، وكذلك موجه إلى كل من هم مهتمون بالتقديم على القرعة العشوائية الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح عن الأشياء التي يستفيد منها الفائزون بالقرعة الأمريكية، ونؤكد على الذين أتمموا الإجراءات إلى الأخير وتحصلوا على الفيزا بنجاح للدخول بصفة قانونية إلى أمريكا. نؤكد أولا وللتوضيح بأن الفوز بالقرعة الأمريكية لا يخول للمعني بالأمر الحصول على الفيزا مباشرة، أو أنه سوف يدخل إلى الولايات المتحدة للحصول على سكن أو عمل أو تأمين صحي وتعليم إلى غير ذلك من الأشياء التي تتعلق بمستلزمات العيش لضمان المستقبل بالولايات المتحدة. نؤكد هذه الأشياء التي ذكرناها لكم هي بعيدة كل البعد ما بعد الفوز بالقرعة. هناك بعض الفائزين لديهم فهم غير صحيح عن ما بعد الفوز بالقرعة، بالطبع لديهم فكرة راسخة في ذهنهم عن أنه ممكن الحصول على الفيزا مباشرة بعد الفوز، ولديهم فكرة أخرى بأنه الفوز يعني الدخول إلى الولايات المتحدة والحصول على مساعدات مختلفة، سواء كانت توفير سكن أو عمل، تعليم وتأمين صحي إلى غير ذلك من الأشياء التي يفكر بها الفائز الذي لا زال خارج الولايات المتحدة. نؤكد هنا بالواضح وبصريح العبارة بأنه الفائز بالقرعة الأمريكية لا يعني فوزه بأنه سوف يحصل على الفيزا 100%، لأن هناك أدوار تأتي مرحلة بمرحلة ما بعد الفوز بالقرعة، وهي إصدار أرقام الفائزين في النشرات الشهرية، ثم هناك مواعيد تحدد للمعنيين بأرقامهم في النشرة لإرسال رسالة الموعد والمقابلة، وهناك إجراءات أخرى تأتي قبل يعني المقابلة تتبع إلى أن نصل إلى المقابلة بالسفارة الأمريكية بالطبع لأجل إتمام الإجراءات. وهذه هي نقطة الفصل والحسم للحصول على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة عن طريق الهجرة بفيزا قرعة أمريكية. وأكيد بالنسبة للفائزين الذين تتوفر فيهم الشروط المستوفية في التقديم على القرعة الأمريكية ممكن أن يحصلوا على الفيزا بسلام ونجاح. وأكيد هناك من ترفض لهم الفيزا يوم المقابلة، وهذا له أسباب سبق لي أنني وضحتها عبر القناة. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج عبر القناة عن أسباب رفض فيزا القرعة الأمريكية، وسوف تستفيد أكثر وأكثر. وهناك من لا يصل إلى الإجراء الأخير للحصول على الموعد والمقابلة، وهذا أكيد على حسب أرقام الفائزين، هل أرقامهم هي كبيرة أم متوسطة أم صغيرة. نؤكد هنا على الكاس نمبر الذي يتحصل عليه الفائزون بالقرعة الأمريكية، أي رقم الفوز. إذن بعدما وضحنا لكم المسار الذي تسير فيه إجراءات الفائزين ما بعد الفوز، نؤكد على النقطة المهمة، وهي بيت القصيد عن هل في حالة الفائز أتمم الإجراءات جميعها إلى الأخير وتحصل على الفيزا يوم المقابلة ودخل إلى الولايات المتحدة، هل سوف يتلقى المساعدات من الحكومة الأمريكية؟ والمساعدات هي مختلفة. نؤكد هنا أنه الولايات المتحدة الأمريكية لا تساعد المهاجر الذي مثلا هاجر عن طريق القرعة أو هاجر بشكل آخر إلى الولايات المتحدة بتوفير له مثلا العمل أو السكن أو التأمين الصحي والتعليم، بل على المهاجر أن يعتمد على نفسه في كل الأشياء
التي يرغب في تحقيقها بالولايات المتحدة الأمريكية. هناك حق عندما يستفيد منه الفائز، وهنا نؤكد الفيزا التي يتحصل عليها للدخول إلى الولايات المتحدة تخول له عند الدخول إلى أمريكا الحصول على الجرين كارد، والتي تعنى بالإقامة الدائمة، ويحق للمهاجر عن طريق القرعة ما بعد 5 سنوات طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. هذه الأوراق الرسمية التي يتحصل عليها المهاجر هي في حد ذاتها تمهد الطريق للفائز بالقرعة فرض مؤهلاته بأمريكا لكي يبحث عن عمل أو وظيفة في المجال المتخصص فيه، لأنه الولايات المتحدة ليست هي من تبحث لك عن عمل، بل يجب على الفائز أن يبحث عن عمل لوحده، وهذا مؤكد وضروري يشتغل عليه من هو مقيم دائم بالولايات المتحدة. وسوف نجد مهاجرين غير شرعيين يفعلون نفس الشيء الذي يقوم به المهاجر الدائم بأمريكا، أي البحث عن عمل بالأسباب، لأنه الولايات المتحدة لا تبحث لكم عن وظيفة أو عمل، فقط لكم الحق في البحث عن مصدر الرزق، سواء مباشرة لطرق أبواب الشركات أو المعامل أو الإدارات إلى غير ذلك، وهذا بالطبع لصالح المهاجر لكي يجد عملا، وهذا العمل هو مصدر رزقه بالولايات المتحدة. كذلك ممكن لكم البحث عن عمل عبر مواقع بالإنترنت، وهذا متوفر على حسب مؤهلاتكم والمجالات التي لديكم فيها اختصاص، وأكيد سوف تجدوا العمل. ننتقل إلى السكن. هل ممكن للحكومة الأمريكية توفير السكن سواء شقة أو بيت للفائزين؟ نؤكد هنا بلا، ولازم على الفائزين أن يعتمدوا على أنفسهم في إيجاد مسكن، سواء استئجار شقة أو سكن، وهذا يلزمه ترتيب أوراق قبل الهجرة. ننصح قبل الهجرة عن طريق القرعة توفير مال ترفقوه معكم يفي بالغرض لأجل الحصول وإيجاد سكن في أحسن الظروف والأحوال. وأكيد ممكن البحث عن سكن عبر وسطاء بأمريكا أو عبر مواقع إنترنت تتوفر فيها شقق للاستئجار وسكن للاستئجار، وكذلك فيها بيوت وشقق للبيع. إذن الحكومة الأمريكية لا تساعد الفائز على توفير له السكن، بل يجب على الفائز أن يعتمد على نفسه في إيجاد سكن مستقر له. ننتقل إلى التعليم. بالنسبة للتعليم الذي يتعلق بالمتمدرسين الصغار والأطفال هو مجاني، وهذا نؤكد عليه. بالنسبة لسن التمدرس بالطبع نبدأ من المرحلة الابتدائية إلى أن نصل إلى المرحلة الثانوية. أكيد يحق للفائزين الذين لديهم أبناء أو أطفال في سن التمدرس، فممكن لأبنائكم الاستفادة من التعليم المدرسي مجانا. نبدأ من المرحلة الابتدائية إلى أن يصل الأبناء إلى مرحلة التعليم الثانوي، بالطبع هذا مجاني كما ذكرنا. أما بالنسبة للتعليم العالي بالمعاهد والجامعات فهذا ليس بالمجان، وممكن أن يشتغل الطالب أو الطالبة من التعليم المدفوع ماديا وماليا، وهناك قروض تمنح إذا أراد الطالب الدراسة بالجامعات والمعاهد الأمريكية. نفرض بأن أبناءكم طلبة، فضروري أداء واجبات عن التعليم الجامعي أو المعاهد، والقروض المادية ممكن طلبها بالطبع، وسوف تمنح لكم من طرف الحكومة الأمريكية لأجل دراسة أبنائكم بالجامعات والمعاهد العليا. إذن التعليم العالي بالولايات المتحدة ليس مجاني، ولا ننسى بأن هناك برامج للتعليم المتاح، وهذا سوف نتطرق له مستقبلا لكي نوضح نقاطه المتعلقة بالتعليم على العموم بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء بالجامعات والمعاهد
العليا الأمريكية. ننتقل إلى التأمين الصحي. بالنسبة للتأمين الصحي بالولايات المتحدة الأمريكية لا يمكن للفائزين أن يحصلوا عليه مجانا، وأكيد هذا ساري المفعول على جميع المقيمين الدائمين بأمريكا، ولازم على الفائز المعني بالهجرة عن طريق القرعة أن يقوم بأداء واجب شراء تأمين صحي الخاص، أو يقدم على الرعاية الصحية والتي هي معروفة ومتاحة للذين لديهم دخل ومردود مادي من عملهم على حسب الموقع الذي يشتغل ويقيم فيه المهاجر الدائم. إذن كذلك التأمين الصحي لازم على المهاجر عن طريق القرعة أن يعتمد على نفسه إذا أراد الاستفادة من التأمين الصحي بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن للتأكيد وضحنا لكم نقاط مهمة عن هل الولايات المتحدة تقدم مساعدات للمهاجرين عن طريق القرعة، سواء العمل والسكن والتعليم والتأمين الصحي، وأكدنا بأنه لا، أي أنه يجب على الفائزين الحاصلين على فيزا قرعة أمريكية أن يعتمدوا على أنفسهم في كل صغيرة وكبيرة، أي في كل شيء يتعلق بمسار حياتهم ومستقبلهم من كل الجوانب. ويجب أن تدعوا فكرة المساعدات من الحكومة الأمريكية جانبا، وللتأكيد وللخلاصة الاعتماد على أنفسكم ومؤهلاتكم في كل شيء عند وصولكم إلى الولايات المتحدة. وإن شاء الله مستقبلا سوف نوضح لكم نقاط مهمة ومعلومات عن متى ممكن للمهاجر أن يستفيد من بعض المساعدات المتاحة على اختلافها بأمريكا، وما هي الشروط. هذا أكيد سوف أوضحه لكم في مناسبة قادمة عبر القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.